لما بلشنا قناة مزمز بلشناها صراحة مشان نعلم بنتنا الكبيرة كيف تطبخ، وما توقعنا هاي القناة تكبر. طبعا الفضل كله بيرجع الأول والأخير لله تعالى. حبينا نشكر أول 10 متابعين اللي هم أهلنا، بعدين صاروا 100 اللي هم قرايبنا وأصحابنا، بعدين ما بنعرف كيف طبعا بفضل الله صاروا 1000 ناس ما بنعرفهم صراحة، بس شكله مستمتعين. فكنا عم نحضر هذا الفيديو مشان نشكر 1000، ما توقعناش بآخر بهالوقت السريع تصيروا 10,000. يا شباب مين انتو؟ من وين جايين؟ خليني احكي لكم من وين جايين. جاي من كل العالم. عدوا معاي ونبلش بالبلاد اللي فيها متابعين أكثر. بلشنا بأمريكا، الجزائر، العراق، مصر، الأردن، سوريا، الهند، ولبنان. وبعدين وصلنا للسعودية واليمن، نيبال، بنغلاديش، باكستان، ليبيا، فلسطين، وعمان. وكمل على تونس وتركيا والإمارات وسريلانكا وألمانيا والفلبين والكويت وفرنسا. بعدين نطينا على قطر، إندونيسيا، البحرين، السودان، كندا، أستراليا، السويد، وهولندا. وكملوا معي على الصومال والنمسا وبريطانيا وبلجيكا وماليزيا وموريتانيا وروسيا، إسبانيا، إيطاليا، وجورجيا. 10,000 ما شاء الله، وصحتين يا شباب.